تفتكر هي الصدمات سببها الناس ولا سببها دماغك؟ والإجابة هنا أنت ودماغك. تفتكر هي الصدمة فعلا بسبب الناس ولا بسبب دماغك؟ هي الإجابة مش أنت ودماغك ولا حاجة. أنا بقى هقولك الخلاصة، بس في الأول اعملي لايك واشتراك للقناة وشير وكتير. أول حاجة هقولها لك إنه الناس مش زيك. أيوة، الناس مش زيك، يعني مش معنى إن أنت بتديهم حب كبير هم كمان هيدوك حب كبير، ومش معنى إنك طيب إن هم كمان يبقوا طيبين. وما تقعدش بقى تقولي اسطوانة أنا اللي جايبني ورا هي طيبة قلبي. مفيش حاجة اسمها طيبة قلبي، أنت حاجة والناس حاجة تانية. بس الحل هنا إيه؟ الحل هنا إنك تفصل الناس عن توقعاتك، يعني ما تقعدش تتوقع طول الوقت منهم سيناريوهات في خيالك أنت بس. زي كده بالظبط لما تسيف شغل على الكمبيوتر هو بيطلع لك زي ما أنت عامله بالظبط. نفس الكلام أفكارك، أنت بتتوقع حاجة وتشيلها جوه أفكارك. ما تتوقعش، أنت عامل الناس وخزن الكلام ده في ضميرك. عاملهم زي ما أنت عايز إن هم يعاملوك، بس ما تستناش يعملوك بنفس المعاملة. زي مقولة اعمل الخير وارميه للبحر، يبقى ارمي الخير للبحر. مش معنى إن أنت تعاملهم حلو تستناهم يعملوك حلو. أنت بتتعامل زي ما أنت بتتعامل، مش بالشخصية اللي أنت عايزها منهم. مش معنى ان انت نسخة فتبقى عايز تستنسخ الناس على هواك. زي علاء لما جه يسيب الشغل افتكر ان الناس كلها هتكلمه وتسأل عليه، لان هو ابن الشركة واحد من العيلة، فطبيعي لما يمشي من الشركة كل الناس تسأل عليه. بس الحقيقة هنا انه الناس عادي. علاء مشي ومحدش كلمه لان هم بيعتبروه موظف، واول لما مشي خلاص حضرتك موظف ما تنساش. تاني سيناريو انت بتعمله في دماغك غلط، ان انت بتفتكر انه الناس كلها مثاليه، بمعنى ان انت بتتخيل ان هم هيتصرفوا معاك بمثاليه جدا. يعني زي مبدا انه اكيد فلان مش هيكسر بخاطري فيروح كسرك انت وخاطرك. فحضرتك ما تعملش سيناريوهات وبعديها تتصدم. الحل هنا انك تعرف ان الناس كلهم بشر، وإن هم كل واحد ليه ظروفه. يعني مش معناه إن هو خذلك فيبقى خلاص دي آخر الدنيا، لا، هو بني آدم عنده ظروف. ومش معناه إن هم طول الوقت هيعملوا الصح، لأنه الصح ده نسبي. يعني الصح بالنسبة لي غير الصح بالنسبة لك. يمكن اللي هو عمله معاك ده الصح بس في نظره هو. يعني أنت السبب الوحيد في إنك تتخذل، لأن أنت كنت رافع سقف توقعاتك. ما قلنا بقى ننزل بسقف توقعاتنا. انزل دايما معايا بسقف توقعاتك، نرفع طموحاتنا وننزل بتوقعاتنا. دي حاجة ما بتتغيرش، قاعدة لازم تمشي بيها في كل حياتك. زي سارة صاحبتنا كده، لما وقفت مع صاحبتها في كل المواقف ماديا ومعنويا، وكانت الوحيدة اللي بتسمعها وبتحللها كل مشاكلها المادية والمعنوية، وأول لما سارة احتاجتها اختفت. ليه اختفت؟ هي كان عندها ظروفها وكان مش وقته خالص ان هي تحل مشاكل سارة. بس هنا سارة اتصدمت، هي ازاي فلانة سابتني في اكتر وقت؟ دي كانت اعز صاحبة ليا. بس الحقيقة انه ده كان في خيال سارة لوحدها، هي كانت بالنسبة لها اعز صاحبة ليها فساعدتها بكل مشاعرها. التانية كانت ممتنة ان هي ساعدتها مش اكتر. اللي انا عايزة افهمهولك انه التوقع بيساوي الصدمة. ايوه، توقعت فانتظر الصدمة. المشكلة هنا إن أنت بتعيش كل حاجة جوه خيالك أنت، فأول لما بيجي يحصل سيناريو مختلف أنت بتتصدم. أنا عايزاك دايماً تنزل على أرض الواقع، ما تقعدش تتخيل حب وأمل وحنية وصداقة ومشاعر وحاجات ممكن ما تلاقيهاش حقيقية. انزل معايا بسقف توقعاتك وبلاش أحلام كتير، وخليك دايماً ما تتوقعش، لأنه لو حصلت لك حاجة مفرحة هتفرح بيها قوي لانك ما كنتش متوقعها. لكن لو حصل لك حاجه محزنه فانت من الاول ما توقعتش، عادي، فساعتها هيعدي الموضوع عادي. وخليك دايما محوش مشاعرك جواك، ما تقعدش تبني في احلام وطموحات وتيجي تلاقي الموضوع كله بلح. خفض التوقعات بقى العكس، بيساوي راحه نفسيه. فننزل بتوقعات. في واحد بقى جاي من بعيد بيقول لي طب ما بلاش نتوقع خالص. هقولك مش هيحصل لأنك بشر، بس نحاول نقلل توقعاتنا. أنا ما بقولكش نمنع توقعاتنا، ما تقتلهاش. هقولك بقى حاجة بسيطة تخليك تتلاشى الموضوع ده. لو فكرت إنك هتتوقع حاجة توقف ده إزاي؟ أنا هتوقع فأقعد أفكر جوايا طب لو ما حصلتش هيحصل إيه؟ هتلاقي إنه مش هيحصل حاجة، وإن أنت في كل الحالات تمام سواء حصلت أو ما حصلتش. هنا بقى مش أنت ودماغك ولا حاجة.
هنا هتبدأ تحس بتحسن. لما يجي يحصل عكس توقعاتك مش هتتضايق. من النهاردة احنا مش هنتوقع، ومش هنتوقع أكتر من المتوقع. احنا هنخلينا في أرض الواقع ونحب الحياة زي ما هي، ونتوقع من الحياة الحاجات اللي موجودة قدامنا. ما نرفعش سقف توقعاتنا، ننزل بتوقعاتنا ونطلع بطموحاتنا. وبس كده. ممنوع، فهمني؟ ممنوع ما تعمليش لايك واشتراك وكومنت وشير وكتير. وبس كده. باي باي.